السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة فيديو جديد، روتين في اوضة الطيور. جو حلو النهاردة، خرجت الطيور برا السطوح كده في الشمس. الشمس كده في الشمس، وهنضف الأوضة. طبعا كل ده خلاص كده عايز يتنضف، هشيل كل ده كده وانضفه وارجع تاني. كده خلاص جمعت كل الكنسة اللي في الأوضة كلها في مكان واحد. هتخلص منها بقى واخرجها من الأوضة. كده خلاص نضفت الأوضة. هبدأ بقى احط لهم العلف والمية. علف الطيور طبعا خضار، اكل البيت فايض، عيش. هجيب بقى الطيور من بره ادخلها تاني في الاوضه. خلاص كده دخلت الطيور كلها في الاوضه. لو عجبك الفيديو دوس لايك واشتراك وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. لو تحبي تربية الطيور زيي تحط لايك للفيديو. اشوفكم في فيديو جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.